شو بقدر رد؟ الو، ايه بابا. تمام امير، طمن بالك، ما تحكي شيء ولا تحكي مع حدا، نحن جايين. يلا نحن على الطريق لحينك. ماشي بابا ماشي. كوراي؟ شو إلك شغل هون؟ دقيت دقيت وما رديت، فقررت اجي لعندك على الكلية. منيح كنت طالع. ايه هالليلة بدي اطلع لبرا وما فيك تضحك علي. كوراي، موقفين أمير بالقسم. شو؟ شو عم تحكي ومين موقفه؟ مين بده يوقفه؟ الشرطة.